نزلا بلا ريب ولا نقص به نستبصر السبلا به منهاج أمتنا به نتجنب بسم الله الرحمن الرحيم. دي الحلقة الجزء الثاني من صلح الحديبية. فشيخنا وقفنا لما أبو سفيان جاء للنبي صلى الله عليه وسلم حرصا على عدم قيام الحرب. كنت تكمل لنا شيخ وتذكر لنا الفوائد. ايوه طبعا يعني تخيل الصلح ده من ذي القعده سنه 6 لحد سنه 8 رمضان، يعني سنتين يعني. الامن مستتب وسبحان الله اتضرروا اكثر ناس، او اتضرروا عموما المسلمين ما جاتهم حاجه. اتضرروا ناس مكه، ناس مكه بالجماعه اللي قالوا يعني كان فيه نوع من الاجحاف اتقلب عليهم. في الظاهر انه كان اي والله يعني سبحان الله. وعشان اديك قاعده يا شيخنا، لا يحيق المكر السيء الا باهله. الله اكبر. حسي ده ما مكر منهم. اللي يجي منكم ما بنرجعوا، واللي يجي مننا ترجعوه. هسه ده ما عدم انصاف منهم. اتقلبت عليهم. ودي سنه الله. دي سنه الله تعالى في خلقه. اتقلبت عليهم. في استثناء يا مصطفى. اللي بيجي من المسلمين يرجعوه. كان جات مره. طيب كان جات مره الله قال لا ترجعوهن الى الكفار، لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهم. وبرضه في المقابل من باب الانصاف لا تمسكوا بعصم الكوافر. الكوافر يعني جمع كافره، يعني ما تمسكوا بعصم الكوافر، لا تمسكوا بعصم الكوافر. اللي بيجي من الكفار للمسلمين يرجع. كان جات مره ما ترجع، دي حكومه براء. جو الجماعه تكلموا دي مرتي ودي، الله قال لا ما في طريقه. النسوان ما زي الرجال، ربنا جعل لهم وضعيه براء. تاكيدا لحرمه النساء. ايوه تاكيدا لحرمه النساء. ولما كانت المراه في الاسلام، شوف المواثيق دي كلها تتقلب عشان ما كانت المراه. نرد به على اي ميثاق الان. ايوه نعم سبحان الله. انه الاسلام جاب الكلام ده قبل. ايوه. الكافره دي ممكن تذلها وتقتلها وتسوي لها اي حاجه. لا قال لك رجعها خليها تمشي اهلها حتى لو هي كافره المره. ايوه ما زي النبي عليه الصلاه والسلام قال لصفيه رضي الله عنها في خيبر، قال لها ان شئتي، هي كان خلاص بقت سبيه، يعني بقت أما يعني، مع انها بنت الاشراف من اليهود ومن نسل هارون عليه السلام. قال لها ان شئتي تبقى على يهوديتك بطريقتك ترجعي لاهلك، ارجعك اهلك تمشي معزز مكرم. سبحان الله. وان شئتي اخترتي الاسلام تبقي معي، لكن ما قال لها بعتقك. قالت لي يا رسول الله والله لا ابغى لك بديلا، اصله بدلك ما ده وما عندي اهل. قالت لي انا اصلا ما عندي اهل. سبحان الله. شوف ابوها قتلوه واخوها قتلوه واهلها قتلوه، لكن شوف الدين لما دخل في قلوبها كيف. يعني والله يا اخي السيده صفيه رضي الله عنها عظيمه. شوف ذات الشيخ النبي يتعامل مع امراه يهوديه يا سلام يا اخي. قالت لي انا يا رسول الله انا والله بعد عرفت الاسلام ما عندي يهوديه ثاني، اصلا ما عندي يهوديه يا رسول الله. وهي رضي الله عنها يعني هي كانت جميله زي ما جاء في السير. حتى النساء النبي بيغيرنا منها. قال يا رسول الله ده اللي يقول لي يهوديه. قال لها قولي لهم انا ابي نبي وعمي نبي وتحت نبي. هي النسل بصل هارون بالسند المتصل لهارون عليه السلام، وعمها موسى بجدها بفوق بغادي، وهو زوجها النبي عليه الصلاه والسلام. قالت لهم قال لها قول لهم كده، الثاني ما قدروا يقولوا لها حاجه. فرضي الله تعالى عنها. شوف السيده معنا والله قال له مره امرك يا مصطفى تستحملني بس. لا شيخ السيده صفيه دي توفيت هي عمرها حوالي 50 سنه تقريبا، صغيره يعني كده. وكان عندها اموال كثيره، اصلا هلا ناس قروش. وكان الناس معاويه بن ابي سفيان بيحبون بازواج النبي، فخلفت اكثر من 1000 دينار جعلتهم وصيه لعائشه، كلها قالت دي تمشي لعائشه. شوف دي ضرتها. شوف الناس دي كانوا عالين كيف بالله. شوف الدرجه دي عاليه انه الغيره اللي كان دي كلها غيره محموده. سبحان الله. يعني هي وقت الموت قالت اليوم القروش دي تمشي لعائشه. يعني شوف سبحان الله. في فضل عائشه. ايوه فضل عائشه. بعدين شوف عائشه دي كان احب نساء النبي صلى الله عليه وسلم اليه، يعني اذا في غيره جد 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 تكون من عائشه دي، لكن قالت لا تمشي لعائشه القروش حق. ما دي زولة اخره يعني. ولعله الشيخ ده ذاته ارضاء لرسول الله عليه الصلاه والسلام. ايوه نعم صحيح. يعني النبي صلى الله عليه وسلم التحق بالرفيق الاعلى انه تفعل ما كان يحبه النبي صلى الله عليه وسلم. ايوه كان ما يحب. ايوه فعلا والله. فنحن جينا بعيد مش كده. فابو سفيان لما مشى وكلم النبي عليه الصلاه والسلام، مشى كلم ابو بكر، كلم عمر، كلم عثمان، كلم علي، كلم فاطمه، تكلم اولاده.
فرفض الرسول عليه الصلاة والسلام. والرسول صلى الله عليه وسلم سأل الله أن يكتم عن أهل مكة خبره، واستجاب الله لرسوله صلى الله عليه وسلم. فجيش النبي عليه الصلاة والسلام حاطب بن أبي بلتعة، رسل الخطاب المعروف، القصة المعروفة، رسل مع امرأة كانت هي في الحساب من موالي بني هاشم. فهي جات المدينة للنبي عليه الصلاة والسلام ولعلي بن أبي طالب ولأهل الموالية يعني، ودوها فيها النصيب. ورجعت حاتم زمان الحاجة دي شيخ. ايوه، حاتم بن أبي بلتعة شافها هي مرة مسكينة وبتحتاجه، فأداها قروش وأداها خطاب إنه توصل الخبر لأهل مكة. دي على حسب خطة النبي عليه الصلاة والسلام حتخربها. ما هو ما داير الخبر يصل، ما داير الخبر يصل لأنه ما داير حرب بالمناسبة، ما داير حرب، مش داير يباغتهم عشان يحاربهم، لا، ما لو الخبر وصل حيحاربوه، ما داير حرب عليه الصلاة والسلام. فشوف الإسلام كيف يا أخي. فالوحي جاء للنبي عليه الصلاة والسلام فرسل لها علي بن أبي طالب والزبير، وفي رواية المقداد بن الأسود، قال لهم تمشوا كذا كذا محطة في النص بين مكة والمدينة، تلقوا فيها ضعينة معاه كتاب، جيبوا الكتاب. انت عارف الناس دي ولا فتشوا ولا تتبعوا اثر المرة دي، قالوا نحن نمشي المحطة دي، ان لقيناه بنمسك، ان ما لقيناه بنرجع بتجينا. ما خلاص ده ما تصديق للنبي عليه الصلاة والسلام. فعلا لقوها في نفس الحتة. قال لا ادينا الكتاب. دي حلفت زي ما يقولوا بالتقطيعة. ما عندها اي كتاب، وبكت وولولت وسوت واتجرست واتدردقت في الواطة. الزبير والمقداد الله يا اخي المرة دي ظاهر عليها. علي قال لا والله والله صدق رسول الله، قال لا اما تعطينا الكتاب او لننزعنا الثياب. طلعته من اظافرها ما قروه، امانه ودوه طوالي للنبي عليه الصلاه والسلام من حاطب بن ابي بلتعة لاهل مكه كذا كذا كذا. طوال عمر قال اضرب عنق المنافق، قال لا والله يا عمر ليس بمنافق، والله يا عمر شهد بدرا ولعل الله اطلع الى اهل بدر فقال اعملوا ما شئتم فاني قد غفرت لكم. ليه اهل بدر؟ لانه اهل بدر قابلوا الجيش المشركين، ربنا تجاوز لهم. دائما اللي بينافع عن دين الله الله بيتولاه. اي والله عثمان بن عفان ربنا غفر له لانه جيش العسره، مش كده؟ ما ضر عثمان ما فعل بعد اليوم. ايوه، الناس قالوا عثمان ملك السياد، عند عثمان عنده اجازه ما عنده شيء. ايوه، ما ضر عثمان ما فعل بعد اليوم رضي الله عنه وارضاه. شيخ طيب في حاجه ثانيه في صلح الحديبيه ولا أيوة نجي للفوائد ولا في حاجه ثانيه؟ والله يا اخي ما هي مرتبطه تماما بمكه. يعني شوف مكه الحديبيه كانت تمهيدا لمكه، وهم اللي نقضوا العهد. يعني هم اللي بدأوكم أول مرة، هم اللي بدوا وهم اللي نقضوا العهد. يا شيخ حيكون عندنا حلقة كاملة إن شاء الله عن فتح مكة إن شاء الله بإذن الله تعالى. إن شاء الله. نجي للفوائد الشيخ، ممكن أبرز فائدة كده أنت وقفت معاه في صلح الحديبية شنو؟ يا أخي التدبير كله تدبير الله، وأيوة اللي بيسلم أمره لله الله ما بخيبه. يعني النبي عليه الصلاة والسلام سلم أمره تماما لله تعالى، خرج لعدم قتال ربنا تم له عدم القتال. صدق الله. أيوة وايوه. وبعدين الايه دي بالمناسبه يعني الرؤيه ما تحققت الان، لا تدخلون المسجد الحرام. عشان كده برضه بيرجع لكلام المنافقين في الاحزاب، ما وعدنا الله ورسوله الا غرورا. اي ما وين ما تدخل المسجد الحرام، وين ندخل المسجد الحرام؟ ما دخلنا المسجد الحرام. فالنبي عليه الصلاه والسلام قال قلت لكم في هذا العام؟ قال لا يا رسول الله. قال خلاص وعد الله حق. ده ما ذاته امتحان. هي الوحي لما نيجي برؤيه امتحان، زياده امتحان. زي يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى، امتحان زيادة. كل اتفاق أي فعل يفعله النبي صلى الله عليه وسلم، بل كل الأنبياء ربنا بيجعل فيه الخير. يونس عليه السلام خرج قبل الموعد، مش كده؟ شوف الخير اللي حصل شنو؟ آمنوا. أيوة، أرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا كلهم آمنوا فمتعناهم إلى حين. ربنا صرف عنهم العذاب، لولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. فأي تصرف من الأنبياء فيه الخير فيه البركة. أي خطوة أي حركة من الأنبياء ربنا بيقلب الموازين عشان كده نتبعهم في أي حاجة. الأنبياء. أيوة عشان كده فبهداهم اقتدي.
في أي حاجة. أي حاجة. والرسول صلى الله عليه وسلم هو الأسوة الحسنة. أي شيء قالوا لنا إن تطيعوه تهتدوا، وأي مخالفة فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. فيه أيضا بيعة الرضوان، بايعوا النبي عليه الصلاة والسلام. الحديبية دي الشميس يا مصطفى، مش في حتة اسمها الشميس. أنت جاي من جدة، جاي من جدة خش على مكة الشميس محل التفتيش والحياة دي الحديبية ذاتها. سبحان الله. دي الحديبية ذاتها اللي كان فيها صلح الحديبية. وكان الحديبية خارج حدود الحرم. النبي عليه الصلاة والسلام لما يجي وقت الصلاة بيدخل داخل الحدود يصلي ويرجع. والفقهاء أخذوا إنه مضاعفة الصلاة في مكة في كل حدود الحرم أفضل من 100 يعيدنا حج معاك. آمين يا رب العالمين. ربنا يكتب لنا جميعا وكل المتابعين اللهم آمين. حج بيت الحرام وزيارة النبي الكريم عليه الصلاة والسلام. فوائد كثيرة يا شيخ. والدنا يوسف كمال، انت قلت لي ما شاء الله صوته. اي ما شاء الله يوسف كان يقرا لنا ايات. يوسف ما شاء الله تبارك الله. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. أحسنت يا أخي، صدق الله العظيم. ما شاء الله. اللهم بارك يا أخي، اللهم بارك يا أخي، جزاك الله خير يا أخي. ويرفع قدر صاحبه ويكسى في غد حللا. هنيئا إن تمسكنا به لله كي نصلا ويحدونا له شوق به الإعجاز قد كملا. كتاب الله نقرأه ونتبع قولنا العملا